وقويتا محرتكا أذكركو إتيكاو تنتي زغبركايو مالت نتومنا واخا تسفا زغورو كم زاد حنكايوم كاو صلاة كم زلنا قفكايوم ذكركو شعل مناي كم مدرنا واخا عركو كم موت بترحنا ندموانا واخا صلقو بسم الله وولد ومنفس قدس أحد وأملاك آمين سلام إزيابير أملاك مسكولاتنا يكون سدرال الإزيابير أملاك كيميل هاتو أنا سلام إزيابير السمسكينهم ساعات ببزله وبتا سلام تقولي فعن تصفاي نايف اللي جزتي منا حزم بحدش فيديو هونو فعبت زحالة فزقصل مصحفة أبياس ودي سراك معرف 51 ناي موداتنا حزا قريبا لخو ملكان جيزي مصحف أبياس ودي سراك معرف 51 مزمور مسجنا أو نجوز زخوانك أجزابير أمسجنك لخو زدحان كان أملاقي سلزخوانك ودي سكر لخو أقويتاي تمسجن نسخة حل خاني ردع خاني كم تادحن كاني كم مصاورياتهم بملحسهم سمسب زصلمون كابتا بقصي اتحسو كنفرن أو سخاني تقاومتي أو قدمي مسقومو ردع خاني كم أون أدحن كاني كابتهم كوحتني داليوم أسنانهم زحركم اللين كاويدتهم كقتلن الزدالوين كابتي أو هيوتي زقات من منكران ببزحن حرات كان ما انت سنكا كتبلن أدحن كاني كابتي بكل وجن أغلقها زصبلكها نبل حوي أو كاب مأخال إتي أنا زي أقولكوا وحوي كاب معمق سئل كابتا رخصة حصة اتزار ملحس كابتي ننقص حساوي سأبز أبز حلف حماي أدحن كني كموت قريبا نوركو هيوتي ونا عندي موتات تورد قريبا نبرت صلاتي بكل شنخ كووني زرد أني حدا كوي نورن قال زرد أني انت راخو كدمات أموتكو جناخ حدا كوي نورن الشعو وبيتا محرتكا أذكركو إتيكاو تنتي زغوركايو مالت نتومنا واخا تسفا زغورو كم زاد حنكايوم كاو صلاتهم كم زلنا قفكايوم ذكركو شعل مناي كم مدرنا واخا عركو كم موت بترحنا ندموانا واخا صلقو او اكزابيه ربوين قويتاين اوغي زمن كراي ربيات تلعالوني حجز اوسان كل جيزي عيت حدقني انا خاخي قرط كنسنكا خمس جنيه مزور مسجنا دما كزمر يناولكو تمهللكو نسخا دما صلتي سمع خامل لسخالي كاو طفات تدحن كاني كاو كفو منكرانا قف كاني سلازي أمسجنك ودسك له هو وإجزابهر مسجنك له نتبع مدلاي أنا جنا نشتغل له قدم وعزم جماري تبع أنت تبوهاوني بكل شيء يسألنا وركو هو عبيت مقدس خيرت تبوهاوني يسألنا وركو ملئه وتيون كنادي أيه كابتي اوان عمبوا ازخونه غوزنا جميره كساعتي شيبت ارجلنا يلبي بقى تحوسه بقنع من قد امالالس نوركو كاو جيزن اسنته جميره اسرا صعبكو ناصين مبال مسجمركو كتيفت وبرخوكو نغزار سيدما عوي فلطت قسنكو بتو كان عوافو فدكو نتي طيو زهبني كخوريه بتو كنبر كرت فقاد جبركو نسناي نجر كنا نوركو بزي خمزي زي حافر كا أفلتيه طبب نمركب وزوح عاركو بتوايي صنع نوركو طبب بزي مركبي أحزن نوركو نختبوها وندما إيدي ناو سماي زرقيها اسئل نوركو إن طبب بخولنا تاي للخوا نجزار سي بمنصح أرخوا كابتا مجمرتنا زرخ بلاغي زي جميرة مستوى رخوكو دحر داقي مبون بيني آيخوننية نخنا ديا بوشت لبيت العالكو نيخا آسلنا يهابتد اللوكو إجزابي هير بخيل الزرواش اللمني وغير خاكم مسقنعية أتون كلهم زي تمهاركم نعونا وايقروا أبيت مرتي دموا تمهارو طبب يبلنا نناولكم
ስለምንታይ ትዛረቡ ስለምንታይ ብጽምኢ እትሞቱ ኣነ ግና እብለኩም ኣለኹ ብዘይ ገንዘብ ንገዛ ርእስኩም ጥበብ ዓድጉ ብፍተትኩም ብርቱዕ ጥበብ ተቆረኑ ንኽትመሃሩ እውን ፈቃደኛታት ኩኑ ጥበብ ኣብ ጥቓኹም ኣብ ቀረባ እያ ዘላ ኣነ ብዙሕ ከይፀዓርኩ ንገዛ ርእሰይ ዕረፍቲ ከም ዝረኸብኩ ርኢኹም ክትግንዘቡ ትኽእሉ ኢኹም እወ ብዙሕ ብሩር ሂብኩም ጥበብ ተምሃሩ ብሳላ እታ ዝተምሃርኩምዋ ጥበብ ብዙሕ ወርቂ ክትእክቡ ኢኹም እግዚኣብሔር ስለ ዝመሓረኩም ተሓጐሱ ከይሓፈርኩም ከዓ መስግንዎ ንተግባርኩም ብእዋኑ ግበርዎ እግዚኣብሔር ከዓ ብግዚኡ ዓስብኩም ክወኩም እዩ ይብል ትቅድስ ቃሉ ስለ ቃሉ የቃሉ ባለቤት ቅዱስ እግዚአብሔር አምላክና ዝኸበረ ዝተመስገነ ይሁን ናይ ጥበብ ኢያሱ ወዲ ስራክ ጸጋ በረከት ይሕድረና መጽሐፍ ጥበብ ኢያሱ ወዲ ስራክ አውዚ ይዛዘ አላዕሉ ዘጀመረኒ ያጀምሮ ዘፈጸመኒ ልዑል እግዚአብሔር አምላኬ ክብር ምስጋና ወልከ ውዳሴ ስግደት ንስባትን ይሁንና ከምኡውን ወዳኹ ደስ ካጎና ወዳይ ተርፍኑ ድና ቅድስት ድንግል ማርያም ክብር ምስጋና ይብጽሕያ ከምኡውን ኩሎም ቅዱሳን ሰማዕት ነቢያት ሐዋርያት እግዚአብሔር ብዝሃቦም ክብሪ ክብር ምስጋና ይብጽሕዮም ናታቶም ጸሎት ክፍጽም ፈቅድልይ አነ ክንደና ለአክል ደካማ ምዃነ በዓል ዝፈልጦ ኮይኑ ግና እግዚአብሔር አምላክ ከም ድኽመት ዘይኾነሲ ከንክፋት ዘይኾነሲ ከም ድኽመት ተመልክቱ ንትቅዱስን ጥዑምን ዝኾነ ቃል አምላክ بدفرت كنبي عم بيورم كيف تنزف أدلي سلهم نجد زيافري مسكن تمسكن رديتنا ميتي رديتنا قدسان سلز حق زنبي أنا من مسكنكم أصحاب قدس كنبي زوج سواء كون بنا أملاحي مسكن زيافري استمسكن يكون أنا مصحف إياس ودي سراك أو هيوتنا وتعدلين أو هيوتنا مرحنا زوجنا مصحفيو بتعمل كنديت أمزلو نحن تعينا ندلي ناب እግዚአብሔር ናብ ሰብ ከመይ ዓይነትና ክንቀርብ ንኽእል እቲ መጽሓፍ ንሱ ተገንዚብና ኩሉ ወሰጠቃለለ እዩ ኩሉ መጽሓፍ ተይጠቅሚ ማለት አይኮነ ግን እቲ ዝበለጸ መጽሓፍ ኣብ ህይወትና ክመርሐና ዝኽእል በበይ መንገዲ ንኸይድ ንኽእል ተዓይነት ኣካውሮ ምስብ ንኸብር ንኽእል ወኻታ ዓይነት ኩሉ ነገር ኣስተያየት ዘለዎ መጽሓፍ በጣም ጠቃምን ዝኾነ መጽሓፍ ስለ ዝኾነ ተኸይና ነንብቦ ተዘኻና ደሞ ክንዴ ኣቦታትና بتوترون قالهم مساتن بتعمي سمع خيزي من غيرهم زنبوا أبوتاتنا له كن سمعوا لنا كورات حوتي كلكم يفتوا مصحف إياس ودي سراك مركزنا نكبر لنا نوحزنا نقعد تفهمنا ما نزود أننا نجر يلي كل نجر زت على له يبقى بتعمي مساتن دست بالمصحف نيما كنا نقول لنا كلكم يفتوا إن نايلو معنت فيديو زي مثل أبقى على فيديو بخالي كان الراخب زوجة لازنة إجابير أملاكي وعلي أرملي السبات لإجابير لول أمين يقول